بيبيتي ايام زمان. اقول لك بيبي انت مو علاوي؟ تعال تعال. ها بيبي جيت. اي انا علاوي قولي. اقول لك هاك هاي لك 1000 دينار بس مو تقول لاخوتك، ضمهن يلا يلا روح. صار بيبي ما اقول للواحد، اعطني الالف. العائلة الكذابة الجزء الثامن، خلي like. تعبت مليت شنو هاي؟ ودانا طبيت المول زيونه، النسوان قطعن رواحتن علي بالقوة شردت. لعدان ذاك يوم ينبرج باريس، اجتني كلازان، ما اعرف انا يا كلازان، بس المهم قلت له تروح علي. انت مبقى علي الحاطة، انا راح اروح اصاحب عادل امام احسن لي. يا غوحي يا غوحي، انت ادري بصوتي مو حلو، راح اشارك ب The Voice وغصبا علي ما افوز. ابني قبل لا تطلع روح اخذ فلوس من المحفظة خليها بجيبك مصرف. فدوة الك القلاص حبيبي، ودير بالك لا تنجرح، صيح اختك خلي تنظف الارضية. لا تقطع المكالمة، ظل احكي ويا حبيبتك وسلم لي عليها حبيبي. البنات لما يخابرن الشركة، بلا زحمة اخوي قبل شوية دز رصيد بس ما وصل، ليش؟ صاحبك لو حبيبك؟ وانت ايش عليك اخوي حبيبي، المهم الرصيد هسه اريده، اذا ما وصلني رصيد اشتري SIM card من غير شركة. الشباب لما يخابرن الشركة، شباب مثل ما اتفقنا okay، يلا يلا رن. الو السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل حبيبي. بلا زحمة انت شركة كورك؟ اي عزيزي هاي شركة كورك. كورك لو حفارة.